بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في فيديو جديد. إن شاء الله تعالى هذا الفيديو غادي يكون بغرض تعليمي ديال كيفية نقلب أنا على السيارة اللي غادي تليق ليا أنايا، تحت الطلب ديال بزاف ديال المتتبعين اللي أغلبيتهم كيعرفوا المواقع المشهورة ديال افيتو، ماركت بليس، بحال هاد المواقع هادو، ولكن ما كيعرفوش كيفاش يقلبوا فيهم. و même temps ما كيكون بنادم دايخ باغي ياخذ الطوموبيل ديالو ولكن ما عارفش الثمن ديالها في السوق. كيتسول مثلا على نفس الطوموبيل، واحد كيقول لك 14 مليون، وواحد تيقول لك 16 مليون، وكيكونوا بنفس les options تقريبا، نفس النقا، نفس كل شيء. في هاد la vidéo ان شاء الله تعالى غادي نعلمك الطريقة اللي كندير انايا الا باغي نقتني شي سياره. بالنسبة للناس اللي زربانين باغيين الخلاصة ديال الموضوع، هو هاد ال site هذا ديال واندالو اللي كيجهلو بزاف ديال الناس. غادي نشوفوا الطريقة ديال البحث فيه، ديال كيفاش هذيك الطوموبيل انايا اللي باغي نشري كيفاش تندير تنقلب عليها، بشحال كانت في الجديد، وشنو هما les options اللي خارجين فيها، وشنو هو الفرق، شحال من catégorie اللي خارجه في السوق، في الاسواق المغربيه، شحال من وحده كاينه، باش نعرف لاش كتنتمي هاد الفئة هادي، وشنو هما les options اللي خارجين فيها، باش نكون انا عارف هذاك الشيء اللي باغي. حتى الا كان مثلا هذاك السيد واخد مثلا l'entrée de gamme وزيد فيها شي حاجة وكيقول لك لا، هادي راه ال full option ولا شي حاجة بحال هكا، تكون انت عارف فين غادي. تاني حاجة غادي نشوفوا هاد moteur.ma، هاد الموقع حتى هو رائع. من بعد غادي نوريو للناس ان شاء الله تعالى كيفاش كيقلبوا في افيتو بواحد الشكل اللي هو احترافي باش يمشي direct يعرف فين غادي. كذلك غادي نشوفوا ان شاء الله تعالى في ماركت بليس كيفاش تمشي وتعرف فين غادي، ما تبقاش كتقلب بهذيك الطريقة اللي هي عشوائية او لا تعتمد على الكراجات. اول حاجه، دابا انا عطيتكم انا الخطة بالنسبة اللي زربان، راه هادشي اللي كاين ان شاء الله تعالى في la vidéo غادي يكون بالتفصيل. اهم حاجة غادي تكون الشرح ديال هذا الموقع ديال واندالو وافيتو ان شاء الله تعالى. شخصيا الا باغي نشري انا سياره، اول حاجة كندير هو كنحدد ال budget. هاد المراحل هي اللي كنتبع انايا. كنحدد ال budget شحال عندي. مثلا غادي نقول مثلا انا باغي نشري طوموبيله ب 14 مليون، كنجي كنكتب هنا 14، كنجي كنكتب انا مثلا هنا 17 مليون. راكم عارفين السماسريه والمتاويه وداكشي. حددنا ال budget في 14، ça veut dire غادي نقلبوا حنا ما بين 17 مليون و 13 مليون مثلا، ولا نقدروا نقولوا كاع من 12 مليون، من يعلم، تقدر تبان شي حاجة تكون زوينه. ثاني حاجة كنحدد ال puissance fiscale ديال هاد الطوموبيل هذا، شحال بيت انا في الخيل ديالها، واش انا قادر نعطي 2 المليون في الضريبه. وعلاش انا بغيت ندير 14 الخيل ونبقى تنقلب وتعجبني شي quatre-quatre وما نلقاش؟ ça veut dire خصني نحدد انا شحال باغي نخسر على الطوموبيل. هذا هو الخطا اللي كيديروا بزاف ديال الاخوان، هو كينوض كيشري طوموبيله فيها 11 خيل، 12 خيل، في الاخر ملي تيدور عليه العام كيندم. سمحوا لي على الاطالة ولكن راه خصنا نشرحوا هاد النقط. مثلا انا باغي طوموبيله ديال تكون 1500 درهم في الضريبة كحد اقصى. اذا انا اش بغيت ندير انايا؟ بغيت نخلي هادي هكا وبغيت نجيب 10 ديال الخيل ديال puissance fiscale، وكنجي كندير valider. الا لاحظتوا الاولى ما فيلتريتش. كندير بحال هكا، كنبدا كنقلب في افيتو، كنشوف انا كنشوف السيارات اللي عجبوني، كنشوف السيارات اش من شكل عجبني انا الشكل، كنبقى كنقلب كنقلب كنقلب. من بعد فاش مثلا كنحط عيني على واحد الخمسة ولا ستة ديال الطوموبيلات، كنولي كنقلب بواحد الطريقة اللي هي كتكون محددة محددة مركزه، كنمشي لهم direct، كنبدا كنقلب. مثلا انا ما كنسوقش ال manuel، ما عزيزش عليا، اذا غادي نحدد انا الاوتوماتيك. هنايا غنجي مثلا انا مهتم بالطوموبيلات اللي جايين من الخارج، غادي نمشي هنا l'importé neuf، ولا بيت انا هذوك اللي تيكونوا يلاه بيت ديواني. ندير هكا باش كنكون كنعرف علاش كنقلب الدراري، فهمتوني؟ مثلا انا كنقلب على شي حاجة اللي hybride، راه ما غاديش نبقى تنشوف انا في الطوموبيلات اللي ديزل و essence و électrique. كنكون انا كنحدد الاهداف ديالي، كنشوف le nombre de portes، مثلا واش خمسة البيبان، بحال هادشي اللي تيكون صغير ما تحقروش. ال kilométrage مثلا، اش بغيت ندير انا بالطوموبيل ضربه اكثر من 500,000؟ اش بغيت ندير بها؟ واش نشري السيارة لراسي؟ على الاقل نحد واحد 200,000 كيلومتر. وثاني على حسب ال budget ونوع السيارة اللي بغيتي. راه الا كتقلب على BMW ماشي هو اللي كتقلب على Clio 4 و ainsi de suite. هاد الطوموبيل هادي ما ننصحكمش ديروا هاد l'état de voiture، parce que كاينين بزاف ديال الناس اللي ما كيعمروهاش وتصدق مفلت عليك بزاف. تاني حاجة الموديل، كنحدد انا الموديل مثلا ما بين 2010 حتى ل 2023، نقلب مع راسي. كنجي هادوك les options اللي عفوا اللي ورينا هادو كاع ما ديروهمش هادو. صافي، كتجي غير هادو راه محددين لك، كتجي كضرب entrée وكيطلعوا لك كاع les voitures نتايا ديال الشكل اللي بغيتي. انا غنجيو غنديرو ال cherche ويطلعوا لنا كاع les voitures اللي بغينا، اللي حددنا لهم هذاك الشيء هذا من جهه. من جهة ثانية غادي نشوفوا الشرح ديال ال site ديال واندالو، كيفاش ندير. مثلا بعد ما حددت انا مثلا عجبتني ال Ford Focus، مثلا Ford Fusion ولا Focus ولا اللي بغينا، غادي نجيو نكتبوا سيدي حنا مثلا في هاد جوجل غادي نكتبوا prix Ford Fusion Maroc مثلا، غنشوفوا le prix ديالها او بيعطينا ال site ديال واندالو، بيمشي لنا لها direct باش نحددوا الثمن ديالها شحال داير في الجديد وشنو هما les options اللي كاينين فيها، باش كما كنقولوا الاخوان نكونوا تنعرفوا فين غاديين، ما نبقاوش غاديين تنقلبوا بعشوائيه. كاينه سيدي، ها هو قال لي كاينه في ال quatrième génération phase 2 ديال 2021، وكانت عندنا من قبل منها من 2015 حتى 2021. كنجيو كنديرو afficher، مادام انا باغي نشري occasion ما عندي ما ندير بهداك 21 وداكشي. غادي نجي غادي نشوف في 2021 كانت خرجت لينا اول l'entrée de gamme ب 28 ونص et ainsi de suite، مشات لينا حتى ل 41 مليون ونص. اذا كاين شحال من واحد مثلا اللي كيشري ليا كتكون عنده انا غير ترند وكيجي كيزيد لها شي جوج option ات وكيقول لك اخويا هادي راه تيتانيوم، هادي راه ال PVA titanium، هادي راه العامره. لا، ما يقولبنيش اخويا. اول حاجة هنا كنشوف ال motorisation ديالها، هادي 150 chevaux، ديك الاخرى ها انت كيبداو من 180 chevaux. والا بغيتو ال détail ديال ال détail راه كاينين في ال site، كيعطيوك les options بواحد الشكل ممل. هذا فيما يخص 2021، راه كاينه ديال 2020، كاينه ديال 2019، كاينه ديال 2018. اذا انا نحدد اشنو بغيت ونحاول نعرف هذيك الطوموبيل بشحال كانت دايرة في الجديد وشنو هما العمارات اللي كاينين فيهم. وراه اي حاجة في هذا الشيء راه كتلقى بالتفاصيل ديالها، اشنو هما les options اللي خارجين فيها، اش اللي جاب ال constructeur ديالها، اشنو دخل فيها. ها انت راه كتجي هنا دير afficher plus وتبدا كتشوف، وها انت راه كتشوف l'ABS، l'ESP، l'antipatinage، هادو تقريبا راه كلشي كيكون الاختلاف في هادو هما اللي تيختلفوا في العمارات. هذا من جهه. هذا هو ال site ديال واندالو، وراه ممكن حتى هو تقلبوا فيه في l'occasion، تدير سميتو تشوف toutes les annonces وتقلب مع راسك ودير شنو مدينة بغيتي وتحدد. باش ما يجيش الفيديو طويل، وصلنا دابا تقريبا 8 دقائق، غادي نمشيو للفيسبوك. الفيسبوك غادي نمشي كندخلو ال marketplace، ها هي، ولا اللي كان عنده فرنسية marketplace. كنجي كنكتب مثلا انا كما اخترنا Ford Fusion مثلا، كنجي كنكتبها هنايا. الفيسبوك راه الدراري عشوائي مقارنة بهاد les sites ديال moteur.ma ديال افيتو ديال واندالو. علاش؟ حيت ما كاين دابا مثلا هذا الا بغيتي ترمي فيه شي annonce تيمشيو معاك على هذوك les étapes، تيمشيو معاك وحده وحده. لا، فيسبوك تيجي وتيطلق داكشي. علاش؟ كتلقى موديل 2004 مع موديل، كيبي شي شوية ديال الصبر، ولكن حاولوا تشوفوا غير région ديالكم. بالنسبة اللي ما عندوش مشكل يسافر لمدينة اخرى راه هذيك هضره اخرى، ويشوف شوف غير من الاثمنه ودخل contacter مولاها وكطلبوا انت على les informations. ولكن هادشي يكونوا فيه ميزات par rapport افيتو في داكشي. مؤخرا السيارة اللي اقتنيتها من marketplace، ما نكذبش. صافي، كتجي كتحدد انت هذيك الطوموبيل، كتجي كدوي مع مولاها. من الاحسن ت éviter يو عليكم بزاف ديال الصداع وديال الوقت. كتقول ليه، كدوي معاه في التليفون، تحدد معاه الامور. الله يجازيك بخير، الا كانت مسبوغه قولها ليا، الا كان فيها شي مشكل قولها ليا. واخا غتقولوا لي بلي راه ما غاديش يقول لك، ولكن كون على يقين واحد الفئة كبيرة ديال الناس حتى هو ما عندوش ما يدير بيضيع وقته، حيت عارفك حتى انت غادي تجي وتقلب. donc كت éviter عليك واحد العرام ديال عباد الله بالتليفون وعرام ديال الوقت. كتقول الله يرحم باك الا كانت في الطوموبيل شي حاجة قولها لي بلا ما تعذبني، نجي déplacer حتى لعندك. وإلا كذب عليك ولا شي حاجة راه كيبان كي القرد، راه كون على يقين راه غادي ان شاء الله تعالى يبان لك هذاك العيب. وبنادم يقلب شوية عليه، دي معاك حريفي. كاينين دابا الحمد لله في المغرب centres d'expertise اللي كيقبضوا لك الطوموبيل كيفليوها ب 1000 درهم، ب 500 درهم، ما تحتاج كاع انت تبقى تيطولي و mécanicien وكهربائي و électricien وما عرفت كاع اش بغيتي تزيد. انت هذيك الطوموبيل كتمو جايين جوقه بحال بغيتو تحاربوا. هذا هو. ولكن كتمشي لل centre direct كيفليوها لك. كاين واحد في كازا نتيق فيه انا، ما نكذبش عليكم، سميتو عليه. كاينين بزاف، كاينين بزاف، اللهم بارك. خص بنادم غير تعرف عند من، تعرف عند من، هذا هو اللي كاين. وان شاء الله تعالى بالتوفيق. ال site، عفوا، هذا نسينا ما ذكرناش، هذا ال site ديال moteur.ma راه حتى هو نفس ال système ديال افيتو حتى هو. هانتوما كتشوفوا هذا الشيء فيه على اليمين، كتحدد la marque، ال modèle، ال carburant، ال boîte à vitesses. هذا باش تزيد عليهم بهاد ال carrosserie ممكن تحددو حتى هو. بالنسبة للناس اللي عزيز عليهم كابريولي او ديك اللي عندها السقف محلول، ال SUV، ال 4x4، ال coupé اللي عندها جوج بلايص، ça dépend على كل واحد شنو كيفضل. هذا فيه بزاف التحديد. هذا ما كان. وبنادم الا بغى يشري يعرف عند من يشري، وبشويه عليك، راه ما يغركش بنادم يقول لك لا راه الطوموبيل بعد تباع. بشوية عليا، اللي في رزقي ان شاء الله تعالى راه غادي ناخذها، والله يسهل للجميع. الى عجبك الفيديو ما تنساش الضغط على الزر like واشتركوا في القناة باش تدعمونا. ولاي استفسارات ولا لاي حاجة ان شاء الله تعالى، شي اسئلة عندكم ولا شي حاجه، مرحبا بكم، كتبوها لنا في التعليقات وراه نناقشوها مع بعضياتنا. بغيتو شي مقارنة ديال شي طوموبيلات، عندكم شي مشكل في شي طوموبيل، نحاولوا نتعاونوا ان شاء الله مع بيناتنا، تيبقى كلشي بخاطرو. وشكرا على المشاهده، تبارك الله عليكم.